وسيدي وسندي. اللهم يا إلهي وسيدي وسندي، عليك اعتمادي واتكالي، وبحبل فضلك اعتصامي، وبنفحات قدسك حياة قلبي، وبحبك نجاتي، وبعرفانك حياتي، وبعونك ثباتي، وبترياق حكمتك شفاء علتي. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه، وجوامعه وأوله وآخره، وظاهره وباطنه، والدرجات العلى من الجنة. اللهم ونجني من النار. اللهم أحسن عاقبتي في الأمور كلها، وأجرني من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إني أسألك الطيبات وترك المنكرات، وحب المساكين، وإذا أردت في خلقك فتنة فنجني إليك منها غير مفتون. اللهم وأسألك حبك وحب من يحبك، وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك نعيم لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم.
وأسألك الجنة وما يقرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. اللهم رحمن الدنيا والآخرة، ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي جدي وهزلي وخطئي وعمدي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم املأ بالإيمان قلبي وباليقين صدري وبالنور وجهي وبالحكمة عقلي وبالعافية بدني. اللهم إني أستغفرك من كل فريضة أوجبتها علي في آناء الليل والنهار تركتها خطأً أو عمداً أو نسياناً أو جهلاً. اللهم إني أستغفرك من كل سيئة ارتكبتها في بياض النهار وسواد الليل في ملأ أو خلاء أو سراً أو علانية. والحمد لله رب العالمين.